أنا مهرتي جرحي وسفر عمري طويل، أعثر وأرد أنهض، أضعف مستحيل. زمني يعاندني ويخطف ما أريد، وحزني كسر ظهري وقيدني بحديد، أوقع وأصيح الله وأبدأ من جديد. هذا أنا.